متابعينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راه جانا ضيف عزيز علينا وعزيز على كامل الشعب الجزائري، السيد عمر ثيري، ممثل وفكاهي معروف عند العام والخاص، قام بالعديد من الافلام والمسلسلات واشهرها يعني عمارة الحاج الاخضر، هي اللي عرفوك بها. مرحبا بك في بلدية الحمادية او في عرش اللي دخلوا. تفضل سي عمر، قلنا كلمة على الزيارة هذه، خاصة يعني مع القافلة هذه لاكتشاف المواهب في المجال المسرح. بارك الله فيك. والله كلمة واحدة ما تكفيش، كلمات ما تكفيش، لانه الاحساس ما يقدرش يترجم الى كلمات، sinon نقدر نترجم الفرحة اللي راني فيها. راني في وسط عرش ولاد خلوف اللي ضارب في التاريخ، هذه المنطقة المجاهده، المنطقة الفلاحية امتياز، الطيبة تاع الاهل تاعها نساونا في المشروع اللي جينا على جالو. رانا فرحانين ياسر. انا كل رمضان نجي لهنا ندي اللبن وندي الحليب، منطقة اللي نعرفوها عزيزه علينا وعلى الولاية تاعنا. راني فرحان بزاف على بساطة الناس، استقبلوني بحفاوه، والله يعني جد سعيد، فرحان ياسر. لقيت تفاعل كبير مع الدليل رانا نصوروا في مقهى، ما خيرناش بلاصة وين نصوروا فيها، رانا مع الناس راهم يتفرجوا فينا. ça fait un grand plaisir، راني فرحان ياسر ياسر. والفرحه تاعي الكبيرة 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 كي لقيت اكبر فنان اللي هو الشيخ بوبكر، راه معايا هنا، راه مفرحني وراه يدور معايا، راه زايد لنا في la tournée تاعنا، زايد لنا بركة. ربي يحفظكم ان شاء الله، كل عام ان شاء الله وانتم بخير. هذا العام الجديد ان شاء الله نتمناه يكون عام تاع خير وفرحه وبركة على الجميع، لكل المرضى ان شاء الله ربي يشافيهم، لكل الناس اللي راهي تخدم على جال البلاد هذه، اللي راهي دايرانيه، ربي يحفظهم الكل ان شاء الله. رانا نديروا في جولة، البارح كنا في زموره، اليوم رانا هنا، غدوه ان شاء الله نكونوا في بلديه برج الخدير، هكذا باش نتلاقاو مع الناس، نفرحوا، نفتحوا شوية فسحة باش نقصروا ونضحكوا. راه وقت راه شاو كل شاو ربيع عاود رجع علينا، نتلاقاو نضحكوا ونقجموا، وربي يعطينا الخير ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. سي عمر، سؤال ليك، يعني هو يعني البشاشه نتاعك ربما هو محبوب عند الناس كامل، يعني والكبير والصغير يعرف عمر ويحب عمر، وش هو السر يعني هذا؟ لانه هذا ماهوش حب من طرف واحد، انا اللي بادرت بالحب، لانه قبل ما كنت معروف كنت نحب الناس بزاف، تربيت في وسط اجتماعي هكذا، انا بمنطقة ثاني ريفيه نائية فلاحية، كبرت على حب الناس، على حب الغير، على حب الخير. مستحيل انه الجزائري كي تمد له الكره يعطيك الحب، كي تعطي له الحب واش راح يدير لك؟ راح يعطيك طريحه، باين باللي راهم مصوتيني بالحب تاعهم. ربي يبارك فيهم ويطول عمرهم. والله العظيم غير كل انسان تبسم لي في وجهي، كل انسان قال لي الله يعاونك، راهو في قلبي. وانا فرحان بزاف بزاف لانه الناس بسطاء، يحبوا الناس على بساطتهم. انا ندخل للديار، ربي اللي عالم ما عندي حتى نيه غير انني ندخل ابتسامة، ضحكه. مانيش انا برك الوحيد في البرج، كاين بزاف انني نمثلهم، ممكن هما ما لقاوش فرصة ولا مازال راهم جايين على الدرب. انا فرحان ياسر، ça fait plaisir، راني جد سعيد، la preuve راني نرجف. ها سيدي بكر. oui. تحية. كلمة اخيرة ربما توجهها للجمهور، يعني جمهور بلديه الحماديه خاصة، وجمهور اللي تابع فيك عبر القنوات وعبر التلفزة، يعني جمهور جزائري عامة. جمهور الحماديه، ربي يكبر بكم ان شاء الله، ربي يكبر بكم اللي راهم هنا كل واللي سمعوا بينا جاوا من قريب ومن بعيد غير باش يشوفونا، ربي يحفظهم ان شاء الله، الله يطول عمرهم. كرم الضيافة، ويعجبك مانيش براني اللي زعما جيت من بلاد اخرى، انا ابن المنطقة ولقيت يعني حفاوه كبيرة، هذه تدل على ان طيبة المنطقة، ربي يحفظهم ان شاء الله، يطول عمرهم. اللي يشوفونا وكل ربي ان شاء الله يعطيهم ما يتمناو هذا العام الجديد ان شاء الله. شوية ايجابية برك، خلينا نشوفوا. على بالي ناس بزاف راهي محرومة، ناس بزاف راهي مضروره، ناس تعبانة، ناس مرضى، ناس معليش ننساو من ذاك لذاك، نعاودوا نوليو لهمومنا، بصح كي تفتح لنا قوس تاع الفرحة نفرحوا ان شاء الله. ربي يعطينا الخير للجميع ان شاء الله، وكل عام وانتم بخير. وشكرا لكم انت ثاني، وكانك تحوس تدي الاستجواب هذاك ديتو، يرحم والديك، بارك الله فيك، فتحت لنا نافذة باش نهضروا مع خاوتنا، ça fait plaisir ان شاء الله، يرحم والديكم وقهاويكم وكل خاص. تحية. كان لنا الشرف بملاقاة أخونا عمر ثيري الممثل الغني عن التعريف، بارك الله فيك، ونقول لك حللت أهلا ونزلت سهلا بين أهلك وذويك في بلدية الحمدي. السلام عليكم. شكرا.